يسيل والحزن في القلب خيم بعد ما كنت سالي واحسست جسمي هزيل على الشقق دي فرق دنياه وشد الرحالي في الأخمالة بديل قصيدة كلمات الشاعر علي صالح سعد المعافى من أهالي قرية مرس رعين ألقاها في وفاة شقيقة المغفور له بإذن الله محمد صالح سعد المعافى بعنوان فراق الشقيق يلحنها فايز أبو شمس عزفة أبو خليل عبد الفرحان ويقحها زبيد مع ثيات تسهيلات الفايز تمام
والشكر منا جزيل لي جبرونا تحيا أهل الجميع باكتمالي لوافينا المكيل ليت القدر يفتدى لافته بروحي ومالي وكل غالي يشيل ليت القدر يفتدى لافته بروحي ومالي وكل غالي يشيل لكن هذا أجل محتوم ما فيه جدالي ما حد يحيد ويميل واستغفر الله لا بالغتنا في مقالي يا رب للذنب زيل لا حي باقي سواك يا رب لا محالي لجيل من بعد جيل شرب ما هذه مصفى زلالي وعد به السلسبيل يمرح ويجني ثمرها كل حالي وغالي عدت لمن جه نزيل كتابي بالقول سابق وتالي خير الكلام القليل قلوا لابو شمس ذي صيت أهل مع في العلالي يختار لحنا جميل وأنت يا أبو زبد شد الوتر لا تبالي أرجوك يا أبو خليل والختم صليت ما كبر وأذن بلالي تغشى النبي الفضيل للتواصل مع فايز ابو شمس على هاتف 7216 4090 او 7111 5040.